السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مرة أخرى عبد القادر فلاشين سيونس دو جيستيون أوبسيون فينانس كونتابيليتي. أول حاجة، واش راكم مبروكة، واش ما تمنيتو إن شاء الله. بون، جيت لكم اليوم واحد لا فيديو سيغ لو كونترول دي جيستيون، مي ما غاديش نشرح لو كور، ما غاديش نشرح شي حاجة سميتها التيوري لو كونترول دي جيستيون. هاد لا فيديو اني سانتيريس الناس اللي تي بريباريو لي زيكزامان وعندهم لو كونترول دو جيستيون. يعني ça veut dire quoi؟ ça veut dire انك عندك درايه في لو كور، يعني قريتي لو كور، عرفتي علاش نتكلم، غتعرف علاش نتكلم. يعني ما كنتيش قاري لو كور ما غتعرفش لي كونسيبت ولا داكشي اللي تنتكلم عليه، فهمتيني؟ يعني هاد لو درتو باسكو ما كانش عندي لو طون، ما كانش عندي الوقت، فهمتيني؟ كنت مزير شويه فما كنتش نحط لي فيديوهات. هاد لا فيديو حطيته بعجاله على واحد لوكا، يعني واحد ليتيد دوكا تاع السوكا، واحد لا سوسيتي ديال لا كونستركسيون دي زاباغاي. المهم فجوست لو براتيك، يعني غادي ندير جوست لو براتيك في لاناليز دي زيكار، يعني كومون فوزالي اناليزي لي زيكار afin de mettre en place des mesures correctives. داكور؟ يعني خاصك تكون عندك درايه بلو كور، خاصك تكون قاري لو كور باش انك تشوف هاد لا فيديو هذا. داكور؟ بغيتي تشوف مرحبا يعني فما غاديش تستافد بزاف الا ما شتيش لو كور. فاول حاجه غنبداو بها يعني بلا ما قبل ما ندخل في لو براتيك وما غاديش ندير بزاف الثيوري، بغيت نهضر شويه على لو كونترول دو جيستيون. Le contrôle de gestion, comme une définition, on peut dire que c'est un processus par lequel les dirigeants s'assurent que les moyens sont utilisés de manière efficace, efficiente, pour atteindre les objectifs de l'entreprise. En d'autres termes, on peut dire que le contrôle de gestion est un processus qui permet de mesurer, d'analyser et d'améliorer la performance de l'entreprise. D'accord. فاش نتكلم على لو كونترول دو جيستيون فاوتوماتيكمون نتكلم على لا بيرفورمانس دو لونتربريز. يعني ان لو ديريجون تيدير لو كونترول دو جيستيون باش pour s'assurer que les moyens utilisés, les moyens ou bien les ressources de l'entreprise sont utilisés de façon efficace et efficiente afin d'atteindre un objectif. فاش نهضر على l'efficacité ou l'efficience ou bien sûr la pertinence فتنتكلم على la performance. يعني ça veut dire quoi? Ça veut dire que la performance c'est l'atteinte ou bien la réalisation de trois objectifs: l'efficacité, l'efficience et la pertinence. L'efficacité, ça veut dire l'atteinte des objectifs ou bien la réalisation des objectifs. Ça veut dire انني وصلت راه حطيت واحد l'objectif ووصلت ليه، هذيك الساعه نقول بالله راه je suis efficace. mais pas je suis performant. la performance يعني la performance تتحقق راه تحقق trois ديال les objectifs: l'efficacité, l'efficience et la pertinence. قلنا l'efficacité هو انني تنوصل لوبجيكتيف ديالي، l'efficience هي انني تنوصل لوبجيكتيف ديالي مي ا موندر كو. ça veut dire quoi à moindre coût؟ يعني تنوصل ليه اقل كو ممكن، فهمتي؟ يعني ماشي انني ولاني ماشي انك غتسمع بالله à moindre coût انك تمشي تمينيميزي لو كو اقصى ممكن وتخرج على لا كاليتي دو برودوي. لا، moindre coût مي تيكون واحد ليكزيجونس ديال لا كاليتي، واحد لا كونديسيون، يعني ان تحافظ على نفس لا كاليتي ديال لو برودوي ديالك مي ا moindre coût وتوصل لوبجيكتيف ديالك. هنايا تنقول بالله جو سوي efficient. La troisième condition, ou bien le troisième objectif, c'est la pertinence. يعني فوقاش نقول بالله راه جو سوي pertinent et راه كنت انني حطيت واحد لوبجيكتيف ديالي يعني en fonction des ressources que j'ai. يعني ماشي امبوسيبل انك تحط واحد لوبجيكتيف اللي كبير على لونتربريز وكبير على الطاقه ديال لونتربريز ديالك، وتكون مثلا حطيتي واحد لوبجيكتيف اللي ما عندكش لي ريسورس سيفيزون باش انك توصل ليه، واش بقى دابز باش انك توصل ليه، راه امبوسيبل انك توصل ليه. داكور؟ ف يعني خاصك تحط واحد لوبجيكتيف اللي ان فونكسيون دي ريسورس كو فوزافي. داكور؟ هنايا هادشي يعني واحد ان بتيت انتروداكسيون لو كونترول دي جيستيون. فلوكا اللي غادي نخدم معكم تو سامبلومون واحد لوكا سميتها سوكا، يعني ديال لا سوسيتي دو كونستركسيون دي زاباغاي ديال فيها دي زاناليز دي زيكار زوينه بزاف ويعني غادي تفيدكم ان شاء الله. فنقراو لوكا قال لك
la SUCA, une société de construction d'appareils, a été créée en 1970. Ce forum de sociétés à responsabilité limitée, au capital de 1 million de dollars pour la fabrication d'instruments de contrôle et de régulation. Elle a connu un développement rapide et elle produit actuellement deux appareils. C'est-à-dire la production des juges des appareils P1, P1 et P2. Donc les prix de vente hors taxe, les firmes le prix de vente hors taxe respectivement 500 dollars, 300 dollars l'unité. Et l'appareil, c'est-à-dire 500 dollars l'unité, ou P2, c'est-à-dire 300 dollars l'unité. Donc, pour le contrôle de sa gestion, la SUCA a établi des budgets et des coûts de revient standard avec emploi de la méthode des centres d'analyse. Les données relatives à l'établissement du coût préétabli. هنا le coût préétabli. يعني كيف تعرفوا فاش ندير l'écart فاش نديرو entre جوج ديال le coût préétabli et le coût réel. Le coût préétabli تيكون هو le prêt soit le coût يعني budgétaire نقدروا نسميوه coût standard. يعني ماشي coût standard spécifiquement mais تيكون coût standard en fonction de la quantité réelle. وغنشوفوا هاد القضيه من بعد. بون تنخدموا وغالبا ديما تنخدموا بالبريتابلي داكور ما تنديرش حيت كاين فاش ندير ليكار ما بين لو كو ستاندار و لو كو ريال هذا تيتسمى ليكار جينيرال. كاين واحد ليكار اللي تيتسمى ليكار ايكونوميك اللي تيكون ما بين لو بريتابلي و لو كو ريال. فلو كو بريتابلي تنحسبوه اون فونكسيون دو لا كونتيتي ريال وغنشوفوا هاد القضيه. Pour l'exercice, la société a établi les prévisions suivantes basées sur un exercice comportant 11 mois d'activité. Le deuxième correspond à la période de fermeture pour congé. يعني غير 11 mois يعني في l'exercice ديالها يعني شهر 12 تعطيه congé pour les personnels وتكون سادة la société. Prévision relative à l'activité d'un mois normal au moins standard. يعني البريفيزيون هو هذا. اول حاجه لي فونت يعني لاباغاي انني حطيت واحد لي بريفيزيون فهذا سو سون دي دوني بريفيزيونيل. ça veut dire quoi ça veut dire انني تنحط بالله ان شاء الله غادي نبيع كيما هنايا 4000 unité à 500 دولار. ياك غنبيع 4000 يعني لا كونتيتي دونيتي لاباغاي 1 غنبيع منها 4000 unité. لاباغاي 2 غنبيع منها 8000 unité à 300 dollars. D'accord. Et les charges directes par unité produite et vendue, les charges اللي حطيت هنايا ce sont des charges prévisionnelles. يعني هادشي حطيتو قبل من بيع. فهمتي قبل من ندير لا برودكسيون. ce sont des charges prévisionnelles حطيتهم من قبل. يعني ce sont des estimations. عندنا les usages في la matière première وفي les main d'œuvre. وعندنا le montage في le main d'œuvre وعندنا distribution. distribution تيقول لك واحد l'information c'est la commission de 5% sur les ventes. غنشوفوا هاد القضيه غتساعدنا باش نحسبوا لي زيكار ديالنا. هنا عندنا جوج ديال l'appareil P1 و P2 le prêt unitaire. d'accord. bon هاد le prêt unitaire راه تي s'intéresser بجوج le P1 و P2. d'accord. نكملوا هنا les charges indirectes elle comprend les charges variables et les charges fixes. d'accord. بلا داكشي يعني هضره وصافي ندوزو نيشان باش ما نضيعوش الوقت. هنا لي شارج دايريكت عندكم شارج فيكس شارج فاريابل توتال يعني شارج بلس شارج فيكس بلس شارج فاريابل. عندنا لو توتال هادو سون دي دوني. عندنا لينيتي دوفر عندنا بلا لي زوناج عندنا كيلوغرام دو ماتيير بروميير مونتاج اور مان دوفر ديستريبيسيون 100 دولار فونت. وعندنا l'administration عندنا هنايا واحد l'information اللي قال لك la répartition des frais des centres d'administration se fait par moitié entre P1 et P2. يعني هاد 144 غتقسمها على جوج يعني غتعطي 72 ل P1 و 72 ل P2. Cette répartition arbitraire ayant été décidée faute de trouver une règle rationnelle. d'accord. هنايا فاش تسمع l'activité du mois de mars فاوتوماتيكمون خاصك تفكر بلي هادوك سو سون دي دوني ريال يعني دي دوني ديجا هداكشي اللي رياليزينا. فهمتي هداكشي اللي وصلنا ليه يعني دوني ريال. فهمتي. ف لو نومبر داباري برودويت
اي فوندي. قلنا بلا غادي نبيعو في الاول، قلنا غنبيعو من بي 1 4000، صدقنا بعنا غير 3500 لينيتي، فنفس البري غير في لا كونتيتي اللي تغيرات. قلنا غنبيعو 4000 بعنا 3500. في البي 2 قلنا غادي نبيعو 8000 بعنا 7700. داكور، هادو سو سون دي دوني ريال. ندوزو لي شارج ديريكت ريال. À l'usage, عندنا la consommation de matières premières au prix le prix 1.80 ياك. pour la production باش ما نطولوش نقراو هادشي فهمتي، ندوزو لا كوريكسيون باسكو راه طويل بزاف. هادو سو سون دي شارج ريال فهمتي، شارج ريال ديريكت غادي فاش نستعملو غنجيو نقراوهم يعني بحدا بحدا. هنا عندنا لي زيناج مونتاج، هنا عندنا لي شارج ديستريبيسيون اكسترا. فهنا قالك كوميسيون 5% sur les ventes. Les prix de vente réels ayant été identiques aux prix de vente prévus. عندنا لي شارج انديريكت هما هادو ce sont des charges indirectes réelles de données réelles. D'accord. Désolé les questions. La première question غادي نتكلمو قالك بلا établissez le coût de revient prévisionnel complet par unité pour chacun des appareils P1 et P2. غنديرو la fiche unitaire، تتسمى la fiche unitaire يعني تكون فيها un seul produit، يعني نحسبو لي شارج ديريكت un seul produit، شارج انديريكت un seul produit etc. نبداو ان شاء الله، يعني نبداو بروميير كيسيون. فهادي هي لا فيش ياك، كيفاش جبدنا هاد لي دوني اكسيتيرا اكسيتيرا. غادي نتكلمو، خاصنا نرجعو لي دوني اللي هضرنا عليهم ديال هنا. اول حاجه في لافيش تحط هاد الطابلو هذا ديال لو برودوي 1 برودوي 2 كونتيتي بري يونيتير مونطو، هادشي تكونوا عارفينو سيغمون يعني بلا ما نهضر عليه. هنايا كيفاش عمرنا هادشي، ندوزو لي دوني. غنبداو بلي شارج ديريكت هي الاولى، عاد ندوزو لي شارج انديريكت. لي شارج ديريكت ماتيير بروميير كونتيتي 30، مان دوفر ايزيناج 6، 10 في المونتاج. هادو ها منين جبناهم 30 6 10 في لو برودوي 1. في لو بري غناخدو هذا ياك، غنحطوه هنا 2 18 20. ما نهضروش على ديستريبيسيون، غنهضرو عليها من بعد ياك. البي 2 10 4 5 هي 10 4 5 ياك، غنحطو له نفس البري اللي تحط هنا. نهضرو دابا على الديستريبيسيون. الديستريبيسيون عطيك هنايا واحد كوميسيون دو 5% سور لي فون ياك. منين جبنا هادشي واخا هاد ديستريبيسيون قالك كوميسيون 5% sur le chiffre d'affaires، يعني لو chiffre d'affaires d'un seul produit، حيت هنا تنديرو واحد لافيش ديال السول برودوي. هنايا لو chiffre d'affaires d'un seul produit هو لو بري دو فونت، يعني هذاك الشيء اللي بعنا به واحد لو برودوي. يعني واحد لو برودوي بعناه خدينا مثلا 500% باردون 500 دولار، فهاديك 500 دولار هي لو chiffre d'affaires d'un seul produit. يعني غنشدو هذاك 500 دولار وغنضربوها في 0.05 لو كوميسيون ياك، لو كوميسيون دو 5%. ونفس الحاجه غنديروها للبي 2 هي 3%، تعطينا 15 25. فين غنحطوها في لو مونطون 25 في البي 1 25 في البي 2 او 15 في البي 2. كيفاش حصلنا على هاد خمسة في لو بري؟ فكيما تشوفوا هنايا عندنا في لي شارج انديريكت، دابا نوصلوا ليها في لونيتي دوفر. عندنا كيما تكلمنا عليها قبيله 100 يعني 100 دولار دو شيفر دافير ولا ديال لي فونت ياك. يعني غتشد هذيك 100 غتضربها في هاد الكوميسيون ديال 5% غتعطيك 5 ياك، غتعطيك 5 غتحطها في لو بري ياك. واش حصل على لا كونتيتي غتشد هاد 25 غديفيزيها على هادي. داكوغ، ناخذ واحد الماركور باش نكونوا خدامين مزيان. غتشد هاد 25 غتقسمها على 5 غتعطيك 5 هي لا كونتيتي ديال ديستريبيسيون. دابا غندوزو لي شارج انديريكت. فقبل ما نتكلموا على لي شارج انديريكت فخاصك اول حاجه تصايب واحد لو طابلو ديال لا ريبارتيسيون سكوندير ديال لي شارج انديريكت، مي دابا ستاندار ياك. l'administration يعني غادي نتكلموا عليها في لي شارج انديريكت. ها هو لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت ستاندار. بون كيفاش حطينا 180 هادو سو دي دوني وغنوريهم لكم منين جبناهم. داكوغ، ها منين جبناهم 180 208 176. هذا ما عندناش واحد لونيتي دوفر. داكوغ، هادي عندنا هاد لانفورماسيون عليها، يعني انا تيتريبارتيو يعني بلا مواتي، يعني 50% البي 1 و 50% البي 2. ونهضروا على هاد القضيه من بعد. لاكتيفيتي
لاكتيفيتي منين جبنا هاد 200,000 وهاد 80,000 وهاد 44,000 منين جبنا لي زوناج 30. راه مشيتي هنايا غتلقى بلا لي زوناج انيتي دوفر هي كيلوغرام دو ماتيغ بروميير، يعني هتشد 30 ديال ماتيغ بروميير ها هي 30، وغتشد ديال المونتاج 10، يعني غتشد 30 ديال غتضربها في 4000، غتزيد عليها 10 في 8000. هادي ديال لي زوناج. ديال المونتاج غتشد 10 غتضربها في 4000، غتزيد عليها 5 في 8000. شوفوا هاد القضيه هادي، هاي المونتاج 10 هاي 30 في 4000 زائد 10 في 8000 هي 200,000. هي هادي 10 في 4000 زائد 5 في 8000 هي 80,000. هاد 44,000 ياك. منين جينا تو سامبلومون لو شيفر دافير 4000 غضربها في 500 غتعطيك 2 مليون، و 8000 غضربها في 300 غتعطيك 2 مليون 400. غتشدها غتجمعهم وتقسمهم على 100 حيت عندك 100 دولار هنا. هاي 100 دولار دي فونت كوم اونيتي دوفر. هادشي راه عارفينو، انا غير تنعاود داكور الناس اللي ما عارفينش. هنا 44,000 هي هادي. دونك كتشد 176,000 وغتقسمها على 44,000 غتعطيك 4. دابا نحسبو لو كو دونيتي دابا هي 4. غتشد 208 غتقسمها على 80,000 غتعطيك 2.4، وتشد 180 غتقسمها على 200 غتعطيك 0.9. يعني هادو هما لو كو اونيتي دوفر على لا 0.9 0.2.4 و 4. دونك هنايا غادي نمشيو نيشان لو طابلون هنايا في لافيش. شوف لافيش وغنحطوهم هنا، غنحطوهم هنايا وغتحطوهم حتى هنايا داكوغ ها هما ياك. غيبقى لينا هنا نهضرنا على لونيتي دوفر ديال لي زوناج. قلنا بلا كيلوغرام دو ماتيغ بروميير، دونك نهزو 30 نحطو هنا باسكو سي عندنا لونيتي دوفر هي ماتيغ بروميير. عندنا لو مونتاج تكلمنا على لو مان دوفر ديال لو مونتاج هي 10 غتحطها هنا. غتبقى لينا ديستريبيسيون هي 5 غتحطها هنا، وتحاول تضرب 30 في 0.9 غتعطيك 27. هادشي راه كنا قرينا في ماتيغ في كونط اناليتيك داكوغ. غتبقى لنا لادمينستراسيون. مزيان ادمينستراسيون. قلنا ادمينستراسيون عندها 4000 نشوفوها. عندنا 144,000 هاهي 144,000 وقلنا بلا راه بلو مواتي 50% 50%. دونك 50% شحال تتساوي؟ هي 72,000. دونك 72,000 بي ان غنقسمها على 4000 غتعطيك 18. و 72 علاش نقسمها على 4000 8000؟ حيت عندنا تنحسبو لونيتي يعني الان سول برودوي. داكشي علاش نقسمو على 8000 بي ان يعني 8000 لا كونتيتي غتعطيك 9. وهنا قسمنا على 4000 غتعطيك 18. هي هادي 18 وهادي 9. دونك ما عندكش في لا كونتيتي ديال البخي ما عندك ما تحتاج بهم داكوغ. هادي هو اول سؤال، يعني لو كو دو روفيان بريفيزيونيل. يعني درنا لافيش دان سول برودوي يعني لافيش ستاندارد. يعني ندوزو دابا لا دوزيام كيسيون. Deuxième question, le tableau prévisionnel des résultats unitaires et des résultats globaux. D'accord. هنا قالك غتحسب لي ريزولتا بريفيزيونيل جلوبال unitaire. فكما تعرفوا لي ريزولتا يعني كما تنعرفوا حنايا لي ريزولتا ياك. الريزولتا اش تساوي هذاك الشيء اللي دخلت وهو لو شيفر دافير موا لي شارج ولا لو كو كومبلي ياك. لو كو كومبلي فلو كو كومبلي شحال يساوي لنا؟ لو كو كومبلي يساوي لنا هو لي شارج ديريكت ياك بلس لي شارج انديريكت. داكوغ هذا هو لو كو كومبلي. دونك هنايا غنحطو لو شيفر دافير راه عندنا هي 4500 هي 2 مليون و 8300 هي 2 مليون 400 ميل. غنشدو لي شارج ديريكت هي 4000 غتبقى عندنا نفس لا كونتيتي. داكوغ شنو غيتغير؟ هذا
هذا منين جناه؟ انا نقول لكم منين جناه. ندوزو لافيش ديالنا. الا مشيتي جمعتي هذا ديال لي شارج ديريكت، جمعتيهم غتلقى هذيك 393 جو بونس. نجمع هادي بكالكاتريس غتلقى هذاك لو مونطو. عاوتاني كذلك لي شارج انديريكت غتجمع هذا غتلقى هذاك لو مونطو اللي نوريك، باسكو ما غنوريهم لكم هنا باش بلا ما نبقى نرجع. في لو برودوي دو لا ميم شوز، نجمع هذا وجمع هذا. نمشيو دابا نرجعو. هي هادي 393. الا جمعتي ديال لي شارج انديريكت غتلقى 91. لا ميم شوز بوغ لو برودوي دو بيان لاباغاي دو. داكوغ، و تنضربو هادا في هادي هادي. فاش تنحسبو لي شارج ديريكت و شارج انديريكت، فتنجيو هنايا تنحسبو لو كو كومبلي، وهو لا سوم ما بين لي شارج ديريكت و لي شارج انديريكت. يعني تجي هنايا تتجمع هذا زائد هذا تعطيك هادي، ياك، وهادي زائد هادي تعطيك هادي. داكوغ، هنا يعني لو ريزولتا يعني شيفر دافير يعني 2 مليون ناقص لو كو كومبلي هو 1 مليون 936,000 تعطيك 64,000 ديال بي 1. بي 2 يعني كوم ريزولتا ولا كوم بينيفيس لي رياليزا هو 400,000. يعني لونيتي البرودوي 1 حطينا واحد الريزولتا ديال 64,000 و بي 2 400,000. ça veut dire que يعني لو بي 2 est plus rentable que بي 1. فهمتي؟ يعني تيجينيري لينا بلا اكثر من البي 1. داكوغ، هنايا كيما تتشوف هو يعني يعني لو بينيفيس بيان لو ريزولتا جلوبال تساوي لنا هي 464,000. يعني هي لا سوم بين لي دو، يعني 14% يعني سميتو بي 1 تي ريبريزونت لنا 14% دو بينيفيس يعني ديال هاد يعني لو بينيفيس جلوبال. يعني تي ريبريزونتي لينا 14%، و بي 2 تي ريبريزونتي لينا 86%. Deuxième troisième question, on voit le tableau de comparaison entre le coût de revient standard et le coût de revient réel. فهنايا فين غادي تحط لي زيكار. وقبل ما نبداو لا كومباريزون، هنايا غتولي نتكلموا على لي دوني ريال. فهمتي؟ كنا في الاول مخلي لي دوني ريال تنخدموها بلو بريفيزيونيل، دابا غنتكلموا على لي دوني ريال باش نديروا لا كومباريزون. ولورسكون ندير لا كومباريزون فغندير لي زيكار. فهمتيني؟ باش نشوف واش ليكار هذاك الشيء اللي درت ليه لا بريفيزيون وصلت ليه ولا ما وصلتش ليه. فهمتيني؟ هنايا غنبداو باول حاجه طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج ديريكت ريال، حيت غادي نحطو لي دوني ريال. هذا هو لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج ريال انديريكت ريال. فمنين جينا هاد لي دوني راه نفس القضيه، نفس الحاجه. الا مشيتي لي دوني ريال غتلقاهم هما اللي هنايا. داكوغ، خاصنيش نبقى نضيع الوقت. المهم منين جينا هادو يعني لو توتال تاع ريبارتيسيون سكوندير ها هو، يعني هادي بلوس هاد، ياك، هاي 65. درتي هادو اسمحولي هادو لي شارج ديريكت. ها هو شارج انديريكت 165,000 223 500 172,500. ادمينستراسيون هي هادي، ولكن ادمينستراسيون عندها نوتر انفورماسيون. داكوغ، عندنا ديستريبيسيون هنايا و المونتاج و يوزوناج. عندنا لاكتيفيتي ريال هي 180. منين جينا 180 جمعنا هادوك لاكتيفيتي ديال لي برودوي بجوج، باسكو فاش ندير لا ريبارتيسيون لي شارج انديريكت فاش سانتيريسي لينا لي برودوي بجوج. يعني هذا زائد هذا تعطيك 180 هي اللي كاينه تما، ياك، 180,000. في لو مان دوفر هذا زائد هذا تنجمعوا ديال لو برودوي بجوج. هذا زائد هذا يعني تاع لو برودوي بجوج. داكوغ، باش يعطيك يعني هاد لو مونطو هذا. عندنا سيدي ديستريبيسيون كيفاش جبدنا 500 في 3500 يعني لا كونتيتي ريال. لا كونتيتي ريال ها هي 3500 و جبنا 300 في 7700 و تتقسمها على 100 حيت عندنا $100 دي فون. داكوغ، و هكا تتقسم يعني لو توتال دو ريبارتيسيون سكوندير على لاكتيفيتي تيعطيك لو كو دونيتي دوفر.
لو كود يونيتي دو هما هذا، يعني 0.92 3 4.25. ندوزو لو طابلو، هذا هو لو طابلو ديال لي زيكار ولا لا كومباريزون. يعني تتحط تو سامبلومون لو كو بريتابلي ياك، لو كو بريتابلي و لو كو ريال. لو كو بريتابلي عاد نشرح لكم هذيك لو كو بريتابلي ان فونكسيون دو لا كونتيتي ريال. فراه مشيتي لا كيسيون ما فيها بلا ما رجعت ليه لا كيسيون في لو ولا في لي دوني غتلقى بلا قال لك بور 3500 دو برودوي بي 1 ريال، يعني كالكولي لا كومباريزون انتر كذا كذا. دونك هنايا عندنا ان فونكسيون دو 3500. هنايا راه ما درتش سميتو اي سي با غاف، انا ما درتش هداك ما جمعتش لو توتال باش نوريكم، حيت هنايا في لا كونتيتي غادي دير عندك 3500 داكور. فا ان فونكسيون دو 3500 يعني لا كونتيتي ريال داكور، لا كونتيتي ريال لي يعني بعنا و بعنا في من بي 1 دونك ان فونكسيون de 3500 قال لي en fonction de 3500 quantité réelle. دونك هنايا كيفاش لقينا 105 شوف معايا هنايا كيفاش لقينا 105 غادي تمشي رجعنا هنايا غتشد هاد 30 في لافيش. دونك لافيش تساعدنا ديما فهمتيني، هيا 30 ما غتضربهاش في 4000، هي 4000 بريفيزيونيل. حنا قلنا اون فونكسيون دو لا كونتيتي ريال، يعني غتشد هاديك 3500 غضربها في 30 غتعطيك 105000. نرجعو نشوفوها، غتشد عاوتاني هاديك 3500 تضربها في 6، يعني غتبقى تضرب هادو راه اونيتير. مي راه بغيتي دير في لا كومباريزون متنديروش لونيتير، تنديرو الجلوبال. يعني شنو تدير 30 هذيك لي كونتيتي اونيتير 30 غضربها في 3500، غتشد 6 غضربها في 3500، 10 في 3500 اكسترا، 5 في 3500 وغادا فهمتي. يعني تنبداو نخدمو في 3500 تنخدموش ب 4000 باسكو 4000 بريفيزيونيل. حنايا بغينا الغيال داكور، غتعطيك هاد لي مونطو هادو داكور. هنايا نفس الاخر غتخليهم هما ياك. عندي واحد الخطا انا جو بونس، وي عندي خطا، انا خطأت. انا في لو بري انيتير ريال، انا في لو بري انيتير ما غاديش نديرو فحالهم. انا واقيلا غاد تكوبات ليا انا ما عرفتش. المهم غادي دير هاد لو بري فهمتي، يعني الاول هنايا راه نفس سميتو، راه شديتي نجربوها حنا في كالكول كاع. جي عندك 103 950 مضروبة في 1.8 هذا 8 غتعطيك 187 110. هي هادي شتيها، غير هنا راه غير فوتوغراف، راه صحيح هذا المونطو صحيح، راه هنا خاصها تكون 1.8 ياك، يعني يكونوا هادو الغيال يعني 1.8 20 21 فهمتي، يعني يكونوا هادوك مزيان. قلنا بلا صافي. هنايا هي داكشي صافي، تبقى تضرب هنايا 105 في جوج اكسترا. هنا تتحسب لو بريطابلي، باش نهضرو اون فونكسيون دو لا كونتيتي ريال تتحسب لو بريطابلي، تتحط لي دوني ريال. لي دوني ريال اصلا تيكونوا عندنا في لي دوني داكور. هادي نفس القضيه يعني ديال لي ديستريبيسيون، تنجيو لا ريبارتيسيون سكوندير او لي شارج انديريكت. هادشي علاش درنا باش نحصلو على لو كو اونيتير ياك، باش نحصلو على لو كو اونيتير درنا لو طابلو دو ريبارتيسيون سكوندير. فهمه داكور. فاليسونسيال هنايا هادشي راه باين وغتقدر تخدمو ياك، يعني بلا ما نعاود. هذا راه ديجا حنا في الاول خدمناه، يعني غتغير غاد لا كونتيتي غتولي اون فونكسيون دو لا كونتيتي ريال. شنو غادي نديرو هنايا في لي زيكار، تنجيو تنحسبو لي زيكار. لي زيكار تتحط جوج ديال لي كولون، واحد تكتب فيه فافورابل ودي فافورابل، باش تيخرج ليا وتلقى بلا هداك الشيء اللي درت ليه البريفيزيون ما وصلتش ليه تتسمى دي فافورابل، تيكون عنده ان انفلونس سور لو ريزولتا دي فافورابل. الا وصلت لهداك لوبجيكتيف ديالي
فتيكون فافورابل. فهنا خاصك تستعمل لا لوجيك، فهمتيني؟ لا لوجيك تستعملو، ما تقولش بلا خرجت ليا الموان اوتوماتيكمون ديفافورابل، خرجت ليا بليس فافورابل. لا، الا كنتي تهضر على لي زيكار في لي شارج، هاد القضيه اللي الا درتي البريطابلي هو لو كو ريال، فلي شارج ولا لو كور ديما حنايا تنبغيوه يكون مينيموم. فضروري انني فاش ندير ليستيماسيون وبيا تندير لا بريفيزيون، تنحط مثلا تنقول بالله راه ما نخسرش اكثر من 30 درهم، ما نخسرش اكثر من 30 درهم، واني فاش تنوصل لهذيك القضيه تنصدق خاسر 50 درهم. فهاد القضيه تنشد لي بريفيزيونيل اللي هو 30 درهم ناقص 50 درهم، شحال تعطيك؟ غتعطيك ناقص 20 درهم. فناقص 20 فاش تخرج لك لو موا في هاد الحاله تنقول بالله راه ديفافورابل. ديفافورابل يعني ما وصلتش لوبجيكتيف ديالي، وانني قلت غادي نخسر غير 30 درهم صدقت خاسر 50 درهم. الا جينا تكلمنا على لي زيكار في شيفر دافير، قلنا بالله انا غادي من غنربح غير 50 درهم. فاش وصلت لهداك لو مومون هذيك الوقيته ربحت 100 درهم. الا درت البريفيزيون هي 50 درهم ناقص 100 درهم غتعطيك ناقص 50 درهم. يعني ما تنقولش دي فافورابل، تنقول فافورابل باسكو انني رياليزيت واحد لو شيفر دافير بلوز اولفي. فهمتي؟ يعني تتاخذ هذاك الشيء بلا لوجيك، ماشي تتاخذ بلو موان بليس. هذاك الشيء كان عندك ليكو ف لو موا تنقولوا بالله راه ديفافورابل. كان عندك مثلا لو شيفر دافير وكان عندك دي غان ولا دي برودوي بور لونتربريز، سي ان برودوي بور لونتربريز، فتنشوف لا لوجيك اني راه كان لو موا راه يقدر يخرج فافورابل. داكور. فهنايا شنو غادي نديرو؟ ياك غتشد لو بريطابلي، يعني هو هنايا 210 غتنقص منها 187,187,110. هنايا غادي تخرج لك بلو بلوس. فهمتي؟ عندك هنا بلا لو بريطابلي كبر من لو ريال في لو ماتيغ بروميير، بريطابلي كبر من لو ريال، فتخرج لك 22,890. فين غتحطها؟ غنحطها في تو سامبلومون في لاكاز ديال فافورابل. فاني انني وصلت لهداك الشيء اللي بغيت، يعني ما استهلكتش. يعني انا قلت غنستهلك انا كونسومي مثلا ماتيغ بروميير 210، صدقت كونسوميت غير 187 و110. في لو مان دوفر، في لو مان دوفر عندنا 378 وفي لو ريال 447. يعني لو ريال كبر من لو بريطابلي دونك ديفافورابل، يعني لا ديفيرونس اونتر لي دو ديفافورابل. عندك هنايا عاوتاني كذلك في المونتاج 700,000، انا عندك 758 يعني و520. هنايا لو ريال كبر من لو بريطابلي دونك اوتوماتيكمون ديفافورابل. وغادي هادي موا هادي لو ريال كبر من بلاتي ماشي هاديك اللي كان هادي، هاي 94,500 ناقص 95,630، يعني غتخرج لك موا يعني ديفافورابل وغدا. داكوغ. هنايا فاش تيخرجوا لك هاد لي زيكار هادو، فهادو سو سون دي زيكار جلوبال. ياك هذا جلوبال هذا جلوبال، ما نقدرش نحكم عليهم فحال هكا. ما نقولش بالله صافي راه عندي شي مشكل في مالي لا. هنايا خاصك تاناليزي لي زيكار. كيفاش تاناليزي لي زيكار؟ فلي شارج ديريكت عندهم واحد لا فاصون كيفاش تاناليزيهم، وعندك لي شارج انديريكت عندهم واحد ان اوتر فاصون باش انك تاناليزي هذوك لي شارج انديريكت. داكوغ. ندوزو دابا لو ديرني كيسيون، لا ديرنيير كيسيون اللي هو اناليزي لي شارج ديريكت. داكوغ. اناليزي لي شارج ديريكت فاريابل بور بي 1، يعني يعني البي 1 اللي درنا ليها لي زيكار. ف راني طولت في الفيديو. داكوغ. هاد لا كيسيون بقى هاد اخر كيسيون، وباش نقدر نتكلم عليه بزاف فهمتيني ونشرح راه فيه بزاف الحوايج ما متقال. المهم نقدر نحبس لا فيديو هنايا، وغنحاول ندير معكم في ان اوتر فيديو باش نكمل لكم هاد لا كيسيون الرابعه. داكوغ. n'hésitez pas si vous avez aimé la vidéo انك دير واحد جيم، ولا كنتي اول مره تشوف لي فيديوهات ديالي تابونا في لاشين باش اي حاجه توصلك، اي حاجه حطيتها توصلك. و ونشوفوا ان شاء الله في الفيديو الجاي باش نحط لكم هاد لا كيسيون هادي نخدمها معكم ونوريكم كيفاش انك تاناليزي لي زيكار. داكوغ. هنايا راه اناليزي لي زيكار دي شارج ديريكت. داكوغ.
المهم حتى لهنايا نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.